السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اليوم جبت لكم واحد الاقتراح خفان زربان، توجدوا هذه الوصفة في اخر لحظة بدون تعقيدات، بمكونات اقتصادية موجودة عندك، يعني موجودة في كل بيت. ضروري ما انكم تحضروا هكا الافطار او لا حتى ان شاء الله ملي يخرج سيدنا رمضان المبارك في ال goûter بحال هكايا، او لا حتى عشاء خفيف، تتجي رائعة رائعة بزاف. نتمنى انكم تتابعوا la vidéo من الاول حتى الاخير باش تعرفوا على الخطوات اللي صيبت بهم هاد الوصفة. راه تتجي من داك الشيء الرفيع، سهلة مهله وكتوجد في الحين. نتمنى انكم تخليو لي التعليقات ديالكم وتشجعوني في هذه القناة، قناة مبتدئة، وما تنسونيش من اللايكات ديالكم والاشتراك في القناة الى عجبكم المحتوى ديال قناتي، فضلا وليس امرا، والله يجزيكم بالخير. شجعوني فيها باش نزيد نعطيكم وصفات اقتصادية بسيطة وكتوجد بسرعة وفي المتناول ديال الجميع، وبالنسبة للمبتدئين يصيبوها بكل سهولة. دابا ندوزو la vidéo ديالنا، وقبل ما ندوزو ضروري ما اننا نصليو على الرسول عليه افضل الصلاة وازكى السلام. تابعوني وما تمشيو فين. بسم الله. اول حاجة غادي نبدا بها كما تتشوفوا عندي هنايا خيزو اللي من طبيعة الحال غسلته، قشرته وحكيته في الحكاكه الغليظة، نتوما بغيتو ديروه في الرقيقة. عندي ال maïs، غادي ندير الطون، بسم الله. المهم الكمية تبقى لكم على حسب الرغبة ديالكم. عندي هنا جوج علبات. غادي ندير واحد جوج معالق كبار ديال الفرماج كريمي، نتوما الا عندكم مثلث ديروه. غادي نضيف القليل من البارميجانو او فرماج محكوك. المهم بالنسبة للاجبان تديروا اي اجبان عندكم. صافي غادي نخلط هادشي مزيان. من بعد ما خلطت هذا الخليط غادي ناخذ الطاوه اللي غادي نديرو في الفران، ندهنوه هكا بالزبده. عندي هذا الخبز ديال التوست، بسم الله. غادي ناخذ المايونيز والكيتشوب، غادي نخلطهم مزيان باش غادي ندهن بهم هذا الخبز اللي عندي. المهم راه ما ضفت لا ملح لا بزار لا حتى حاجة، اصلا الطون راه مالح، الفرماج يكون حتى هو مالح، لا داعي اننا نضيفوا الملحة. صافي ندهنو هنايا. كنهزو القياس ديال الخليط اللي غادي نديرو في كل وحده. صافي ملي تنعمرهم بحال هكا غادي نضيف عليهم دابا الجبن الموتزاريلا. غادي نغطيوهم بوحده من الفوق، غادي ندهنوها حتى هي بحال هكا. صافي بلا ما نعاودو ندهنوهم غادي نديرو نيشان الموتزاريلا من الفوق. غادي نشعل الفرن ديالي على درجه الحرارة 180 درجه، غندخلوهم حتى تيتحمروا يتكراتينا لينا الفرماج اولا الموتزاريلا، نخرجوهم باش تلاقاو مع الشكل النهائي. صافي من بعد ما تكراتينا لي الموتزاريلا اولا الفرماج، المهم اللي درتو تتصبح على هذا الشكل. يلا جبتها من الفران باقا سخونة، تتجي رائعة رائعة، واحد الرائحة طالعه يا سلام. فقط غير جربوها ان شاء الله، راه خفن زربن تتوجد. شوفوا التعليكه ديال الموتزاريلا تتجي رائعة. غادي نديروها هنايا في شي خشبه بحال هكا ونقطعوها. بعد ما درتهم هنا في طبق التقديم تيجيو على هذا الشكل، تيجيو محمرين عاطين العين، وكذلك تيجيو بنان رائعين بزاف. ما عليكم غير تطبقوا الوصفة وتسجلوها عندكم، اكيد ان شاء الله غادي تنفعكم في هاد الايام اللي بقات ديال رمضان، او لا في كذلك في الافطار في les goûters بحال هكايا. غادي نقسم معكم وحده باش تشوفوا القوام ديالها كي تيجي من الداخل. بسم الله، بسم الله التخرميشه من على برا. شوفوا ديك التعليكه ديال الفرماج مع الموتزاريلا تجي رائعة رائعة. بالنسبة للكميه الاخرى اللي بقات ما صورتهاش، المهم خديت غير نيت هذا الخبز ديال التوست، دهنته بديك الصلصه اللي صيبت معكم ديال المايونيز والكيتشوب. صافي درت داك الخليط اللي شاركت معكم ودرت فوق الموتزاريلا، ما درتش بحال هذيك وحده فوق وحده، غير وحده بحال شكل بيتزا صغار. راه باقيين سخان، يلا جبتهم من الفران، هم غير يبردوا شوية باش نقدر نقسمها معكم بحال هكا. راه تتجي رائعة، تتحضر خفه الزربن في اخر لحظة، انكم تقدروا انكم تصايبوها، ما فيها حتى شي مجهود ولا شي يعني شي حاجة شي تعقيدات، بالزربه تتوجد. صافي من بعد ما حيدتها من الطاوه، المهم تتجي محمرة رائعة. فقط غير تبعوا كيف ما قلت لكم الوصفة من الاول حتى الاخير، راه سهلة يعني ما فيهاش حتى شي مجهود، بالزربه تتوجد. المهم نقسم معكم هاد الوحيدة، بسم الله. تجي معلكه بالفرماج. نتمنى الاقتراح اللي صايبت معكم اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش من التعاليق ديالكم واللايكات ديالكم. الله يجازيكم بالخير. شجعوني في قناة مبتدئة، نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتوصلوا لواحد العدد كبير ديال اللايكات وديال الاشتراكات. لما لا تشاركوها مع مواقع التواصل الاجتماعي باش تزيد تعرف وتشجعوني ان شاء الله باش نقدر نزيد نعطيكم مزيد من الوصفات السهلة والسريعه والبسيطه بحال هذه. نتمنى la vidéo يعجبكم مرة اخرى. الى فيديو قادم باذن الله، دمتم في حفظ الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.